الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. اللهم سددنا في القول والعمل، اللهم اغفر لنا الخطأ والزلل. أيها الأحباب، ماذا بعد رمضان؟ إن كنا قد ودعنا شهر الصيام فإننا لا نودع الصيام، وإن كنا قد ودعنا شهر القرآن فإننا لا نودع تلاوة القرآن، وإن كنا قد ودعنا شهر القيام فإننا لا نودع قيام الليل. فالنبي صلى الله عليه وسلم ما ترك قيام الليل، لا في صحة ولا في مرض ولا في سفر ولا في حضر، بل كان يقوم من الليل ب11 ركعة. فينبغي لنا أن نحافظ على قيام الليل، وإن هذا القيام هو سنة ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. أما الصيام فإن بعد رمضان صيام 6 من شوال، وصيام يوم وإفطار يوم، وصيام الاثنين والخميس، وصيام 3 أيام من كل شهر، وصيام عاشوراء ويوما قبله ويوما بعده، وصيام عرفة والتسع من ذي الحجة، والصيام من المحرم، والصيام من شعبان. أما تلاوة القرآن فإن كنا قد ودعنا رمضان شهر القرآن وشهر الكتب السماوية كلها، فإننا لا نودع تلاوة القرآن، فإن هذا القرآن لا يوجد عمل في الإسلام أجره بالأحرف إلا تلاوة القرآن. فينبغي لكل مسلم أن يكون له ختمة ولو على الأقل ختمة واحدة في غير رمضان، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. أسأل الله أن يوفقنا وإياكم للعمل الصالح بعد رمضان، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.